السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباح الفل والهنا والرزق والخير والبركة عليكم يا رب. نبتدي كلامنا، نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله، يا أشرف وأكرم وأطهر خلق الله. عايزة أقول لكم حاجة. انتوا عارفين ليه بأكد في الصلاة على رسول الله عليه الصلاة والسلام إنه أشرف وأكرم وأطهر خلق الله؟ لان احنا شايفين دلوقتي على الساحة ناس لا في شرف، لا عندهم شرف، مفيش نو شرف، مفيش شرف ولا في كرم. يعني مفيش حد بيكرم التاني حتى بالكلمة الكويسة، بالكلمة الصدقة. مفيش حد قادر دلوقتي بيطلع على قناة بيقدر يعف لسانه إلا من رحم ربي. وأطهر خلق الله، لأن سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، الناس لسانها ما بقاش طاهر. هقول لكم ليه. حضرتكم طبعا شفتوا البسات اللي نازله بيها الست شخيره. انا عايزه اقول لها بجد والله العظيم انت عليكي من الله ما تستحقين. غير كده وكده كمان كميه البجاحه اللي طالعه بيها، وبتوري الناس الانذار اللي جالها من الخالة حلمية. بتقول شوفوا سفيرة الريف المصري عملت ايه، عملت ايه. ده انت ماسكاها شرشحة وتقطيع عرض، كلام مش فيها. عايزة تخليها بني آدمة مش محترمة، بني آدمة مش كويسة، بني آدمة راحت لبست المايو البيكيني، بني آدمة عملت وسوت. انت فين انتي؟ عملت لك ايه؟ طلعت شرشحت لك؟ طلعت قالت لك تلت التلاتة كام؟ كل اللي عملته ان هي عملت لك انذارات. ودوت لو يبان ان الست دي محترمة. لا ست قليلة الادب زي ما قليتي ادبك. هقول لكم دلوقتي قلت ادبها قالت ايه. لا ست قليلة الادب، ولا ست مش متربية، ولا ست معاها راجل مش عارف يحكمها. والله يا جماعة، يعني معاها بصراحة ابو طارق راجل. راجل. لو الست حلمية دي بتعرف تتكلم وتعرف ترد عليها، انا متأكدة ان ابو طارق هيقول لها لا ما ترديش يا حلمية، لان معاها راجل. لما بيقعد جنبيها في الفيديوهات كل الناس بتحبه، محدش طلع وقال عليه تلت التلاتة كام. زي في البسات اللي عندك، الناس لما بتطلع بتقولك فين جوزك سايبك كده ليه؟ هو انت ما عندكيش راجل يلمك؟ هو الراجل اللي عندك ده فين؟ الراجل اللي عندك دوت لما بيقعد جنبك ما بيلمكيش ليه؟ مش دوت اللي بيتقال يا جماعة؟ تسمعوه ولا ما بتسمعوهوش؟ في اخر بس كانت لسه عاملاه، وللأسف قلت اما ادخل اسمع مرة من نفسي، قلت اشوف الدنيا فيها ايه. لان في ناس بعتتلي قالت لي يا مها الحقي، دي شخيرة عمالة بتتكلم على الست حلمية. طب يا الست حلمية عملت ايه؟ دخلت عندها في الفيديوهات، الست حلمية ما عملتش حاجة، نفس الفيديوهات بتاعتها هي ما فيهاش جديد، اذا كان عن المصيف او الاكل والشرب او قعدة الغيط بالاكل. في ايه جديد؟ انا مش شايفة حاجة جديدة عملتها. وحاجة جديدة عملتها فيها قلة ادب ولا قلة قيمة بالنسبة لها ولا لجوزها ولا لأولادها. ما شفتش حاجة عليها قلة قيمة، لكن ما شفتش قلة القيمة وقلة الادب الا في قناة الست دي، الست شخيرة اللي ماسكة حلمية فحت وردم. والاوسخ والادل من كده لما يدخل لها اخوها. انا والله العظيم انا اقسم لكم بالله انا دماغي صدعت. لقيته داخلها في البث وهي بقى الترحاب تمام. وتعالوا غير كده كمان هي عملت لقطة كده بعتت تجيب ايس كريم. تعالى يا وادي مش عارفة مين، تعالى هتلاقي ايس كريم. واحدة دخلت ست محترمة يطلعش معنا لما بيدخل ابو فلان دوت اخو الست حلمية بتطلبي تجيبي الايس كريم. يعني بصوا انا مش متخيلة بصراحة. هي معرفتش ترد اصلا، مش عارفة تقول ايه. لان هي لو ست محترمة
مش هتطلب فعلا الايس كريم مع دخلة الراجل ده. قصدك ايه بالايس كريم؟ عايزة طول ما انت قاعدة تفضلي تمصي في الايس كريم، تطلعي لسانك، تفتحي بقك؟ ما هو واضح كده ان انت مش محترمة. ما هو ما بيعملش كده الا الستات اللي مش محترمات، اللي ما عندهمش راجل يقول لهم عيب واحترمي نفسك، ما عندهاش راجل يقول لها بطلي سب اعراض. في البث دوت دخلت لها واحدة من متابعين اختها، والحق يتقال، حق ربنا، ست كانت محترمة جدا، قالت لها حرام عليكي بطلي سب اعراض، لان هي كانت نازلة عمالة تسب في الاعراض، اعراض، اعراض علني، علني، سب اعراض علني. ست بتقولها على فكرة انا من متابعين فلانة زوزو، انا من متابعينها، بس حرام عليكي سب الاعراض، اتقي الله عشان لسانك. هي تسكت؟ والله ما تسكت. قالت لها وربنا يحاسبنا ولا يحاسبك؟ ربنا هيحاسبني، انتي مالك انتي؟ واتفتحت طبعا زي المخور، حاجة كده، اتفتحت زي المخور، المخور دوت ليه صوت وحش، هي اتفتحت كده بالطريقة دي. ودي مش اول واحده تدخل لها بالطريقه دي وتقول لها حرام عليكي وكفايه سب اعراض، انت بتتحملي وزر، انت هتقابلي ربنا ازاي؟ هي طبعا ما بيرضاهاش الكلام ده كله، بتطلع بقى بالشرشحه وقله الادب. ما علينا، هي حسابها عند ربنا وهتقابل ربنا ان شاء الله باذن الله، تقابلي ربنا وانت قاعده على الكنبه ديت بسب اعراض الناس والحاجه حلميه، وحسبنا الله ونعم الوكيل فيكي، مش هقول فيكي اكتر من كده. دي حاجة تانية، لما يدخلك اخوها وبيدعمك وبيدعمك بيقولك يسلم لسانك بعد ما عدتش وزدتش على اخته. تعالى ما اقول لكم قالت بقى على اخته ايه ست حلمية، تعالوا شوفوا قالت ايه لما قال لها بعد كده يسلم لسانك. بتقول ايه بقى على اخته؟ ها، عم درش اللي دخلها في البث بيلا يسلم لسانك على ايه بقى بالظبط؟ هقول لكم. هي بتقول اللي بتقول عليها سفيرة النوايا الحسنة دي لا طيبة ولا على الفطرة ولا حاجة، اللي لفت الغيطان ما بقتش على الفطرة، واللي ما سابتش ولا غيط ما بقتش على الفطرة. ليه يا حبيبتي؟ ليه يا حبيبتي؟ عملت ايه في لف الغيطان؟ كانت بتلف الغيطان بشرفها، بشرفها، ها، بتأكل ولادها من لفها على الغيطان ولم الزرعة ولم الدودة. يا ريتها كانت عرفت تطلع حشرة زيك كده وتفعصها تحت رجليها، يا ريتها كانت عملت حاجة زي كده. يمكن كانت كسبت أجر من عند ربنا كبير لما تجيب حشرة زيك وتتهازها تحت رجليها تموتها، عشان ما تنتشرش بين الناس وتبقى آفة تبوظ عقول الناس وتبوظ عقول الستات، وتتكلم عن الست المحترمة وتقول عليها الألفاظ دي. الست اللي لفت في الغيطان وكانت بتلم الزرع عشان تأكل ولادها وتساعد جوزها في البيت، هي ديت الست، هي ديت الست سفيرة النوايا الحسنة، هي ديت الست سفيرة الريف المصري، اللي لا انتي ولا اللي مأجراكي هتعرفوا توصلوا زيها، والله العظيم عمركم ما هتوصلوا حتى ربعها، لان الست حلمية ديت جواها طيبة، والله يا جماعة جواها طيبة وقلب ابيض، يا ريتكم انتوا توصلوا ربع بس، يمكن تقابلوا ربنا بربع بس كده، هوت ربنا يكرمكم. حتى الست اللي لفت الغيطان ديت لفتها بشرفها، وزي ما قلتلك عشان تأكل ولادها، ما راحتش عرت نفسها قدام الرجالة، ما كانتش قاعدة قدام الكاميرا بتشرشح يمين وشمال، ما سبتش اعراض، ما مسكتش القنوات ولا واحدة زي ريري سبت عرضها وقالت لها يا بتاعت الدعارة، يا بتاعت كذا، يا بتاعت كذا، يا بتاعت الإعارة. اتقي الله، اتقي الله في كل كلمة بتطلع من لسانك. الست حلمية أكلت ولادها بعرقها وتعبها هي وجوزها. الست حلمية ربنا كرمهم عشان نيتهم الكويسة، فيستاهلوا ان هم يبقوا أصحاب النوايا الحسنة، أصحاب النوايا الحسنة. انت نيتك فين؟ انت نيتك انت واللي بتأجرك وأخوها وأمها، نيتكوا فين؟ انت عليكم من الله ما تستحقون، وتستاهل الانذارات دي، وتستاهل اي مخالفات تجيلك. مش هنقول غير حسبنا الله ونعم الوكيل.
انا مستغربه لك في جمله بتقولي اللي لفت الدنيا بحالها ما بقتش على الفطره. ليه لفت الدنيا؟ ايه كانت قلع هدومها مثلا مع الريه نفسها؟ ها؟ كانت بتعمل ايه؟ لفت الدنيا بتعمل ايه؟ لفت الدنيا بتصور للناس، بتصور لهم البحر والشط والهوا والاكل والصحبه الحلوه، الناس اللي راحت زارتها واكرمتهم في بيتها وعملت لهم احلى اكل. لفت الدنيا عملت ايه الست حلميه؟ لفت الدنيا جابت العار لاهلها؟ بالعكس، دي حلمية ديت اللي مشرفة أهلها، مشرفة أهلها بقفل لسانها، ما عبتش في حد من أهلها. لكن للأسف أهلها هم اللي طلعوا عليها وجابوا واحدة زيك، قالوا لها امسكي كاميرا وانزلي على حلمية وولادها. هم دولت اللي ما يشرفوش حلمية، ولا يشرفوا متابعين حلمية، ولا الناس اللي بتحب حلمية. ليهم حق متابعين حلمية لما يدخلوا لك ويقولوا لك اتقي الله حرام عليكي. ليهم حق لما يقولوا لك لمي نفسك. ليهم حق لما يرد عليكي بنفس الكلام اللي انت بتقوليه. متابعين حلمية اللي مش عاجبهم اي كلمة بتتقال على الست حلمية، وطلع بعد كده بتقول له تعالى الحق يا حاج، يا حاج ايه، يا حاج درش، تعالى شوف متابعين حلمية سببين الأعراض، تعالى وشوف الضفر اللي بتضيعوا بنات شخيرة أنضف منهم ومن بيئتهم. لا لا لا، كفاية السمعة، السمعة اللي بقت على وسط القنوات وعلى اليوتيوب وعلى العلن، السمعة اللي شافها الناس داخل مصر وبره مصر. السمعة بتاعتك دي تبين تربيتك وتبين بيئتك، وتبين الافندي اللي قاعد جنبك او اللي بيشوف فيديوهاتك او عارف انت بتعملي ايه ومش بيقولك عيب ولا اختيش على دمك. الافندي ده اللي بياكل من خيرك، من خيرك، مش من خيرك بقى يا جماعة، انا اسفة، من خير الحاجة حلمية، بياكل من شرف الحاجة حلمية. ما انت بتطلعي على شرفها وعلى عرضها وعلى ولادها، انت مش سايباهم. فكل قرش بيدخلك دوت سحت وحرام عليكي وعلى جوزك وعلى بيتك وعلى ولادك. اتقي الله، اتقي الله يجعل لك مخرجا ويرزقك من حيث لا تحتسبي. اتقي الله، لو تعرفي تتقي الله اتقي الله، وان شاء الله باذن الله هيطلع عليكي حد اشد منك واقوى منك وينتقم منك، زيك زي جميع القنوات المفترية اللي زيك، بيجيلها يوم برضو. بس رب بعد كده ما تعيطيش زي ما بتطلعي دلوقتي بتعيطي على الانذار اللي انت خدتيه، وبجحة طالعة بكل بجاحة، طالعة بكل بجاحة، وتقولوا بصوا حلمية عملت ايه. ده ابسط شيء تعملهولك، هتسيبك تسبي في عرضها لامتى؟ لا طلعت لا قالت لك لامك ولا ابوكي ولا طالعه ولا قلعه ولا لابسه ولا رايحه ولا جايه ولا بتكلموا فلان ولا بتتغزلي في علان ولا طالعه بتاكلي الايس كريم وبتطلعي لسانك. ست ما اتكلمتش اي كلمه ما عليها الا ان عملت لك مخالفات، ودوت ابسط حق من حقوقها، ده ابسط حق من حقوقها، المفروض كانت عملت كده من زمان. في واحده متابعه برضو دخلت بتقول لها ايه، هي ام بتقول لها تقل ليه عندك ولاية؟ قالت لها يا حبيبتي بروحي اسألي عن بنت شخيرة اللي لما كانت عايزة تاخد بنتها لابنها طارق راحت ولفت البلد كله، البلد كلها، وقالت لها ده انتم ناس، الحاجة يعني حلمية راحت بتقولها ده انتم الناس اتحط على الراس. قالت لها روحي اسأليها ناس مين وتتحط على الراس مين يا حاجة؟ ما انت اكيد قبل ما تعملي القناة ديت وتقعدي تشرشحي خلاص الناس دلوقتي عرفتك وعرفت انت مين. لما تيجي بقى تجوزي بقى، لو عندك بنات تاني وعايزة تجوزيهم مش تعرفي تجوزيهم، هتقعديهم جنبك، هتخلليهم، بيعملوا لهم برطمانات كده هوت على مقاسهم، وصدقيني هتخلليهم. وطبعا الحاج درش في الاخر برضه بيقول لها يسلم لسانك، بيقول لها يسلم لسانك. ده مين دوت يا جماعة؟ ده هو الحاجة حلمية بيقول له شخيرة تسلم لسانك. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله العظيم اقسم بالله هي المفروض تعمل اكتر من كده، المفروض تطلع باكتر من كده وتتبلى على اختكم، لان مش شايفه لها رجاله يقفوا لها، مش شايفه لها لا ظهر ولا سند. مفيش اخ فيكم، الاخ اللي طلع محترم الحمد لله دلوقتي وابتدى يتكلم
شكركم دلوقتي نفرت منه، لكن انت اثبتت ان انت فعلا مش راجل. اللي زيك ديوس، ديوس ما بيحميش بيته ولا عرض بيته. ايوه، لان اختك ديت عرضك وشرفك. اختك ديت لو عملت حاجة وحشة انت ممكن تجيب رقبتها ودوت حقك، لكن انت بالعكس، انت طلعت قناة على اختك بتسب في عرضها. يبقى معناه ايه؟ بمعنى ان انت ديوس، مش محافظ على سمعة اختك ولا على شرف اختك ولا على كرامة اختك. انت كده ديوس. انا ما اقدرش اقولك اكتر من كده. وعايزه اقول حاجه لمراتك، اقول لها خلي بالك لو زعلتيه ورحتي بيت اهلك هيطلع عليكي شخيره. ما هو ديوس. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوه الا بالله. صلى على النبي يا جماعه عليه الصلاه والسلام. دلوقتي احنا عايزين نكبر بخاطر الحاجه حلميه، الخاله حلميه، امنا حلميه، حبيبتنا حلميه. عايزين نفعل الهاشتاج، عايزين نبسطها، عايزين نفرحها في وسط المأساة اللي هي أكيد شايفاها واللي هي تعباها. أنا متأكدة جدا إن هي تعباها، لأن الضربة جايلها من أعز ما عندها، أخوها الكبير اللي المفروض يبقى ظهرها وسندها، اللي المفروض ما يدخلش في البسات ديت ولا يقول يسلم لسانك. ده كان أقل حاجة كان شال من تحت رجله وحدفها بيها، الست اللي بتتكلم على أخته. فإن شاء الله يا حاج خالة حلمية ربنا يبارك لك، وربنا يكبر قناتك، وهتبقي سفيرة الريف المصري بإذن الله. عايزين يا جماعة نفعل الهاشتاج للخالة حلمية. عند أي قناة حتى بتتكلم على الخالة حلمية مش كويس، عند شخيرة، عايزين الهاشتاج دوت يتفعل. عايزين نفرح الخالة حلمية على كل كمان فيديوهاتها، تنزلوا بالهاشتاج. مش عايزين تقولوا أي كلمة، بس انزلوا بالهاشتاج. عايزينها تفتح، عايزينها تفرح بالله عليكم. دلوقتي هطلب منكم طلب. انا عايزه يعني الفيديو بتاعي دوت اللايك ما تنسوش اللايك بالله عليكم، تعليقاتكم الحلوه. عايزاكم برضو تنزلوا تكتبوا لي حلميه سفيره الريف المصري بالله عليكم. وكل حد هيكتب لي وكل حد يعمل لي لايك والله بدعي لكم ربنا يا رب يرزقكم الجنه بدون حساب ولا سابقه عذاب، وكل اللي هيدخل عندي جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.